بزاف ديال الناس كتبغي فطاير ديال المقله ولكن ما عارفاش كيفاش دير لها. تبع معايا باش نوريك طريقه سهلة وبسيطة، المكونات اقتصادية لواحد الدرجة اللي كبيره، والاهم من هذا الشيء هذا كامل انها كتجي فيه واحد الكمية اللي كثيرة بزاف، تقدروا انكم تعطيوها للضياف ولا تقدموها للوليدات الصغار. تبع معايا ولا عجبك la vidéo خلي واحد الحركة ديال explose. بالنسبة للمكونات، هنا غادي نجيب واحد الاناء، غادي نضيفوا فيه كاس ديال الحليب يكون بارد عادي الاخوان الحليب ديالنا. هنا غادي نزيدوا جوج معالق كبار ديال السكر، وكنحاولوا الاخوان اننا نزيدوا رشه ديال الملحة وبيضه كاملة. بالنسبة للكميه ديال السكر اختيارية، تقدروا انكم ديروا الكمية اللي بغيتوها. نضربوا مزيان. هنا غادي نزيد واحد الكمية صغيرة ديال السكر، تقريبا معلقه كبيره، كاس ديال الفرينه، ونحاولوا اننا نغربلوها. وحنا غادي نشد واحد المعلقة ديال الكاكاو حتى هي خاصها تغربل، و sachet ديال الخماره ديال الحلويات اللي القيمة ديالها 10 غرام. غادي نغربلو كلشي داكشي هذاك، نحاولوا اننا نضربوه حتى يولي الخليط ديالنا متجانس وكيجي على هذا القوام هذا. هنا كنزيدوا الاخوان الفرينة. بالنسبة للكميه ديال الفرينة خصكم تبقاو تزيدوا شوية بشوية حتى يجي القوام ديال العجينة ديالكم على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا في la vidéo. من بعد كنشدوا هذا ديال الكيتشوب الاخوان، كنحاولوا اننا نصبوا فيه الخليط ونحاولوا اننا نديروا في المقله بهذه الطريقة هذه، كنديروا دوائر. وهنا الاخوان بالنسبة للنار خصها تكون متوسطه، والكميه الاخوان كما كتشوفوا كتجي كثيرة، تقدروا انكم تعطوها للدراري الصغار يديوها معاهم للمدرسة ولا ملي كيجيو من المدرسة. donc كما كتشوفوا كنحاولوا نديروا شوية ديال ال confiture في الوسط، كنحاولوا اننا ندخلوها للثلاجه باش تشد راسها مزيان. وهنا كنشدوا واحد الكمية ديال الشوكولا كندوبوها، نزيدوا معها معلقه ديال الزيت، تقريبا 100 غرام ديال الشوكولا، وكنحاولوا اننا نضيفوا ديك الشوكولا هذيك فوق الحلوة ديالنا بهذه الطريقة هذه، ونحاولوا اننا نديروها في واحد الطبق وندخلوها الاخوان للثلاجه تشد راسها. وبالنسبة للتزيين كاين شي داكشي كيبقى الاختيار ديالكم، تقدروا انكم ديروا المكسرات ولا ديروا اي حاجة عندكم في الدار، فماشي مشكل الاخوان، داكشي كيبقى اقتصادي وعلى حساب الجيب ديال كل واحد. الا عجبك la vidéo خلي واحد القليمه، تخسر حتى شي حاجة، شي دعوه ديال الخير باش المرة الجاية نخليك فيديوهات اللي هي جديدة. ما تنساش دير الحركة ديال explore وتفوت عندي ال compte ديالي جديد، وبصحه وراحة. وهذه هي النتيجة.